شلونكم؟ شخباركم؟ اموركم؟ احوالكم؟ دنيتكم؟ طبعا اليوم حنكمل لكم الحلقة الثانية من السلسلة مالتنا اللي لازم نبني ال skin، مثلا هذا اليوم راح نسويه. طبعا نجي على ماينكرافت. شباب، انا حسوي متفرقات، يعني مال احمد سويته هيك ومن بعيد. اليوم راح نسوي مال مشترك جديد، شخص جديد جاي على القناة يتدلل. أول شي نحتاج اليوم نسويه من صوف. لا، خلينا نسوي هيك. لا والله شباب، اليوم أريد أسوي من صوف. هو شلون نسيت أنا؟ إيه، هذا خلي أتذكر شلون نسيته والله. شو كان؟ تمام، شفته. أول شي راح أبدي كله أسوي سوا مربع سوا، يعني هيك سوا يدللون متابعيني. ليش هيك؟ يذلل أستاذنا العزيز المتابع الجديد. متابعين على داريهم، مو مثل اليوتيوبر، مثلا نقول علي شاكر أفد يوم نزاح متابعينه، لا إلا أنا قد ما أحبكم. لو هيك المتابعين لو ما يرادون. يعني ايش قد ما احبكم شباب، حتى انا ومريض جاي اصور لكم قعدة. اليوم مريض وجاي اصور لكم على مود بس يجيني دعم، ما جاي تحطوا لي. اما علي شاكر لا يندح بيكم لا شيء، وانتم تحطوا له لايكات، ليش؟ ما لان استوى قبلي جدي قبلي. هيجي تمام، الصوت هسه مرتب. خلينا نعلي الإضاءة حتى شنو نقدر نشوف على راحتنا. في كتعة وحطاب. استغفر الله. تمام شباب، راح اكملها هسه قابل، بس هيجي او خلي شوية اسويها مربع. هاي امي قالت لي صور الظهر، ما حد يمك. اني ما ادري ايش بيها، ماني وصلت على اخر شيء وهو طبالي. عمو هاي هيك شلون؟ ثواني، وقف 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 وقف، خليني اتذكر. لا، راح اسوي على طريقتي، يعني مو على طريقتي، هو نفس الشي بس على طريقة ثانية. راح شو اسوي؟ راح نجي نبلش هنا. تمام. هسه مو سويت هيك شباب، بعد لا تخيل شيء. هناك كم بلوكي؟ ثلاثة. من هنا ايش قلت؟ أربعة. هسه كل زين. شو راح اسوي النوب؟ راح اجي اجر خط. ثواني شباب، المفروض انا اسوي فوق منا منا. هو سهل، بس انا جاي اتشفص، يعني شو اقول لكم اكثر من هذا؟ انا جاي اتشفص. خليش فلشة. مداريكم 10 من عتي. تمام، بعد شوية ننزل منه واحدة، منه واحدة. أنا حسب ما شفت هسه اضرب. هسه لازم شو نسوي؟ شوف شباب، سووا هاي الحركة الفيكة. هسه اللي جاي ابني هسه مدري شنو مالتك، ادعمني ب like، دزي تعليق حلو، تعبت على مودك يا اخي، والله تدلون من هاي العين قبل هاي العين. اكو شباب، لا هاي نسيتها، نخلي وحدة منها خط. تمام. اسطورة والله اني اسطورة. ضبطتها ضبطتها ضبطتها. okay، حلو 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 حلو. هسه راح نبني بالصفر. طبعا مو خوش سالفة كساعة واحد طابق. أنا بس أقول له لا يطب لي، يصير لسانه على طولاتي. شلون سالفة هاي؟ يا الله يا الله، شلون سالفة؟ واي فلي شيء عافية. شو بعد ايه؟ يا إلهي، كملت. okay، هسه انا شفته. okay شباب، مو مضبوطة، بس المهم هي لو مو هي. ثواني هسه خلي نشوفه. طبعا قناته هو مو هيك لون، بس هيك. يلا شباب، هسه من وصلنا نهاية المقطع، لا تنسون ال like والاشتراك. مع السلامة.